وين راح وين راح؟ اوه وقف وقف، نبلش سوا دقيقة. يلا. okay 1 2 3. بلش قبلك، ما لي علاقة. ولك ليك شو صار فيه؟ نحن بالشارع هذا شارع المشاهير يا كبير. يا عين ليك محلى الشارع والله العظيم شغلي. شايف والله. والله لازم بهالصيف نطلع لنا مشوار على امريكا، شو رايك؟ والله بنطلع، ليش لا؟ والله بدأ بنصور لهم GTA على الحقيقة. اي والله حلوة الفكرة. طلبت اوبر ولا طلبت، ولا طلبت شرطة يا هاني؟ لا لا اوبر، بس ما بعرف وينه ليش ما جا. شوف اصوات الشرطة يا لطيف. لا ما عليك بكون بعيد، بيجي بيجي. احكي معه استفسر. الو الو مرحبا. طالبين اوبر اخوي؟ ايه ايه هلا والله، كيفك؟ اهلين وسهلين. دقيقة رح احط لك اشارة، مو نفسه هذا المكان اللي حاطه. دقيقة دقيقة بس رح احط لك اشارة. يلا يلا ثانية بس خلي رفيقك يركب، لا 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 يوقف. اركب اركب محمود. ما يمديني اركب، ما يمديني اركب. شلون؟ طب ما في مكان بالسيارة. طيب شو هالسيارة؟ مو تاكسي، هي نقل بضائع كأنه. طيب يلا يلا اطلع. لا لا انا راح اجيب السيارة وارجع. لا احسن. اي والله احسن، ناطرك هون انا. يلا okay يلا يلا روح على المكان اللي محدد لي عليه. روح. شو كيف الوضع بال server؟ سامع صوت شرطة في شيء ولا لا؟ والله كل شوي حرب. انا اخي جنبي قاعد هون جنبي وراي. okay عنده PC. اسف لخبطت. ولا يهمك ولا يهمك. ايه هو دخل شرطي. ايوه هو دخل شرطي، كل شوي حرب. خلصتك عن خلصتك عنا واسطة، اذا علقنا مع الشرطة بنحكيك طلعنا اخوه. لك ابشر لعيونك. لك حبيب القلب. على راسي على راسي والله. يسلمون واحلى اغاني خليجي. لا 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 لا. وين بدي لاقي مامكالو؟ والله نسيت. ليكو ليكو. الو جيت. جيت. اول شي كنت مضيع. مو انت اللي وصلتنا؟ يلا رو لنوصلك، رو رجع لي ال 500. اعطيته الفلوس صح؟ ايه اعطيته اعطيته تمام. هلا ليه رح ارجع نفس المكان مشان نجيب سيارتك، لان شو سيارتي خالصة. كم طلب منك بالله فلوس؟ 20,000. بالله 20,000؟ ايه كتير؟ والله والله مرة كتير 20,000، لازم 5,000 بالكتير. يا زلمة. اي والله. لا امزح، طلب مني 500. بالله بس 500؟ بس. اوف والله رخيص. الو محمود. ايوه معك، وين نروح؟ ما قلت لك كيف بدنا نجيب الشخص؟ كيف بدنا نخطفه؟ كيف يعني نجيب الشخص؟ بنروح على المدينة، بنحاول نجيب شخص يطلع معنا. okay okay. وبتخليه يطلع معك او معي مثلا، بنطلعه برا، بس مشكلة كان لازم سيارة 4. لا لا هلا هلا بنزل صحيح، لهيك منيح اللي اخذنا سيارة. بدنا ندور شي حجة مثلا. احزر شو احزر شو، بنقول له عنا خطة نكسب فيها فلوس، بتروح معنا؟ ايوه روح. حلو والله بس بتنفع. بس لتأكد اذا معي سلاح. ما معي سلاح شكله، راح اتأكد بالحقيبة. اوه والله حتى انا ما معي سلاح. دقيقة لأتأكد عنده. اي والله ما عندي سلاح، راح مني. طيب خيو مو مشكلة، بنروح بالبداية على مركز الأسلحة بنجيب سلاح بعدين. يلا يلا روح. يلا حط إشارة، راح احط إشارة. خليني اركب خليني اركب معك عشان احط لك الإشارة ونروح. بس هيك ما استفدنا شيء، كيف بدنا ناخده معنا بالسيارة؟ لا لا ما راح اروح معك، راح اركب ارجع. بس احط لك الإشارة وانزل. okay okay. والله يا شباب ماني متأكد إذا هون في، خليني نروح ندور هون. يلا بنروح. والله يا شباب الأجواء خرافية. كلمتي المشهورة. يلا اللي بيوصل الأول، ها تعال نتسابق من هون، اللي بيوصل الأول هو اللي بيكون فنان. وين راح وين راح؟ اوه وقف وقف نبلش سوا دقيقة. يلا okay 1 2 3. بلش قبلك ما لي علاقة. ولك ليك شو صار فيه؟ يلا يا شباب والله لازم اسبقوا، ما بدنا ناكل خشلة من اول فيديو GTA على القناة. ايه يا رباه، لا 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 لا. وينه؟ والله طيرته. الو وين كنت؟ وين انت كنت؟ انا هون واصل. كنت ورا كنت ورا المبنى، انا اخذت لفه. وانا جيت انطرتك اول شيء هني. والله بس هيك يعتبر انا سبقت صح؟ انت اللي سبقت. ايوه ما بدنا، لا ما بدنا ناكل سيارتي لو سمحت، ما بدنا ناكل خجلي قدام المتابعين من اول حلقة. لا لا انت اللي سبقت. لا لا لا. الاسلحة وين؟ تعال تعال خلينا نشوف اذا اصلا في. ماني شكله ما في. هون في هون. حلو هون هون في هون. شو بنشتري؟ والله بتشوف لي سلاح ب100,000 50,000. هلا بشوف. شوف شوف اول سلاح هو احلى سلاح لانه فيك تطلق فيه بالسيارة، اللي حقه 75,000. هاي ال carbine. AP pistol. لا لا ال AP pistol. AP pistol okay. وكم طلقة بجيب؟ 500 ولا ايش قد؟ 500 ايوه، اشتري 500. هلا بدنا نروح نحكي مع ليه الخطة، بنروح بنلاقي شي واحد بدنا نقله انه بدنا نحاول نشكل عصابة ونطلع لكل واحد 500,000. okay قل عنا خطة اذا بتروح معنا. حلو حلو حلو. بس يروح معنا بنهدده وهيك كذا. okay يلا. بس كان لازم تغير لون السيارة. ليش؟ عرفت؟ ليش؟ عشان ما يقولوا لنا انه دبلنا السيارة ولا شيء. طيب وين بدي؟ ممنوع لان التدبيل. والله ماني عارف وين. خلص من لا من المكان، من المكان glitch. okay يلا يلا. اللي بالمدينة. يلا يلا. يا شباب في شرطة، ما بدنا يعملوا لنا مشاكل او شيء. في شرطة هنا، في شرطة. okay okay. ليه في عالم هون على اليسار، تعال نحكي. هاي اسعاف، هاي مو شرطة كمان. شرطة واسعاف وفي انفجارات صايرة هون. كنت راح اضحك شرطة بالغلط. وين شخص؟ قدامك قدامك لحاله، تعال تعال روح له روح له. بس ليك الشرطة كانت هون. الو الو الو، مرحبا. هلا. كيفك، شو الاخبار؟ كيفك كيفك، شو الاخبار؟ اخباري جيدة يا حاج. خيو، شو كان عندك مشكلة لحتى الشرطة حكوك ولا لا؟ تمام تمام تمام. في شخص صدمني سيارتي. Okay. طيب، انت صديق ميوزك؟ انا صديق ميوزك. ليه ليه روح شوي على اليمين، لا نضل بالطريق. يا حضرة الشرطي تفاهمت معاه. حضرة الشرطي يلا. ليه ليه خيو، بدنا نحكيك بموضوع، بتطلع؟ مسكر الطريق يا شرطي، مسكر الطريق هو. لك لا لا مو انت، مو انت يا شرطي، هو هو. لا راحت كل شيء يا اخي. الشرطي كأنه لاحقني والله. شو عامل؟ انا مو عامل شيء. نخزن الاسلحة على السريع والله. Okay. اذا هذا كم تبي تعويض من المواطن هذا يا والله اذا شاف الاسلحة مصيبة. محمود روح روح، وقف زين، وقف زين يا ابن الحلال، وقف زين. وش التوقيف هذه؟ ارجع ارجع ارجع، وقف قدام، وقف قدام. يا اخي وقف هون انا. الو. السلام عليكم يا مواطن. وعليكم السلام، هلا. كيف الحال؟ الحمد لله، كيف حالك؟ والله طيب يا مواطن. ليه موقف إشارة خضراء؟ موقف بس كنت عم حكيه، صاير مشكلة هون، بس كنت عم حكيه وماشي. طيب معليش راح اعطيك المخالفة، لكن الان انت اعطني اعطني الهوية. طيب امسك. اعطيك مخالفة. ليش المخالفة؟ فانت شكلك ما عندك والله ما هوية ولا سويت عندك شيء. وقوف إشارة خضراء. طيب، طيب دقيقة بجرب بنزل من السيارة بلكي بتبين الهوية، ما بعرف ليش مش عم تبين هون. طيب انزل دقيقة، انزل. راح جرب هلا، انتبه. مش الحال. شوف شوف، خارج ال role play. ايه مش الحال مو؟ تضغط زائد. لا ما ضغط زائد، ضغط F 5 هلا. اوه شكله غيروه بدل F 5، بدل زائد F 5. اوه هذه السيارة ميلك اجل، ها؟ نعم. زين زين زين. السيارة مو الي، بس صار مع رفيقي glitch، صار مع رفيقي glitch، نزلوا سيارتين اخذتها منه. اللي وش قلت اخذها يعني؟ وش ذا؟ الو، ليش ليش كبلتنا؟ انت سرقن سيارة يا ابن الحلال. والله مش سارقة يا ابن الحلال، ليكو اخذتها من ولاك اطلع اطلع من استغم... اتكلم اتكلم اتكلم، ارحم امك اتكلم. هاي هذا ضل يطلع معك بالفيديو. لا تتكلم لا تتكلم. لك طيب عندي واحد يكفلني، راح احاول اتصل عليه. هو برا القسم ولا جوا القسم ولا بعيد من انا ما فيني اتصل من هون يمكن لان بالحبس، مش هيك؟ اجا صديقي حضرة الشرطة محمود، اسمعني. الو الو يا حضرة الشرطي. من جاي تكفل هذا؟ جاي اكفله، ايوه جاي اكفله. شوف يا مواطن، هذا عليه تهمة سرقة سيارة، عليه 15 شهر ومخالفة 15,000، وعليه كفالة أيوة. 50,000. لكن أنا بعتذر المخالفة، فبعطيه إذا كانت تكفله 50,000. 50,000؟ إيه. أيوة أكفل أكفله، بس يا شرطي هو كان مستأجر السيارة مني، يعني ما كان سارقها. اعذرني، لكن هذا تعتبر سرقة سيارة. إيه إيه، بس رخصة السواقة معه عادي جدا، يعني يستأجر سيارة ويسوق. لا أنا طلبت كذا تقرير، تقدر تقول إنها سرقة سيارة. okay okay، يعني 50,000 لازم. yep. طيب طيب ثواني، خليني أروح أسحب من برا وجايك. يعني مواطن خذ راحتك. يلا يلا. ايه يا شرطي؟ ايه هلا خلاص 50,000 وتقدر تاخذ المواطن. اتمنى انه ما يكرر السرقة أو okay okay تمام. ولا يهمك ولا يهمك. Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot box. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody.